الزيحي المحمدي. جمال عزيز وغالي هذا السيد، كنحماق عليه باعماله وكنكرم ليك. شكرا ليك كذلك، تحية ليك ومرحبا بك. شكرا لك الله يحفظك. خصني يكون الشرف اليوم الحضور هنا في هذا المركب الثقافي، تكريم عدد من الغاليين على القلب ديالي صراحة، كل من لا محمد الزاوي، لا خويا عبد الله لوكشيت، لا خويا التازي. ظهر لي ما بانش، وقيلا الظروف، غيكون عنده شي ظروف. وتحية للاخوة كاملين، يعني حب واحترام متبادل. بالنسبة لخويا تازي، يعني شخصيا كان من الاولين بدون مجاملة اللي وقف معايا في البدايات ديالي، وكان العمل اول حاجة دار هو انه قال لي انت الحاجة الاولى اللي غندير هو انه داني الرباط وسجلني في نادي اسره الفنانين عند الفنان عبد العالي الغاوي. قلت ليه علاش زعما خصني ضروري تما ديني تم؟ قال لي شوف، لان تما كيقوم هذاك النادي، ماشي كندير الاشارة ولكن هذا واقع لان حضرت ليه، كيكون فيه كبار المغنيين، فؤاد الزبادي الى اخره، وملي كيغنيو هما ذاك الغناء كيقول لي كاين حضور كيكون.